سبق من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار بالسند المصون يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكوت كانت لنا دهرا فخامرها السكوت فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون تصحو وتشرح فيه مختصر المتون عبق من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار بالسند المصون يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكوت كانت لنا دهرا فخامرها السكوت فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون تصحو وتشرح فيه مختصر المتون عبق من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار بالسند المصون يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكوت كانت لنا دهرا فخامرها السكوت فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون تصحو وتشرح فيه مختصر المتون عبق من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار بالسند المصون يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكوت كانت لنا دهرا فخامرها السكوت فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون تصحو وتشرح فيه مختصر المتون عبق من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار بالسند المصون يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكوت كانت لنا دهرا فخامرها السكوت فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون تصحو وتشرح فيه مختصر المتون
عبق من التاريخ.